السلام عليكم شباب، شلون الصحة؟ رجعنا في مقطع جديد وهذا المقطع راح أعلمكم كيفية تعلم شد التاير الورا هو يمشي عدل. قبل من تبي تحاول تسوي فد شي راح يطخ منه أو منه، فيلا عبالك أنت معوج هو ما هو معوج. أنا ما عندي سبانة سكور سبانة عندي، راح أبدي بالفك. أنا سكور سبانة ما في كبيرة، فراح أفتح هوني. بس كلام فاتي فوق. يا شباب نقرب بعد أكثر. قطعة فيديو جبتها منه. أصور لكم أبو بعد شلون هاكم. وقتها ما تقدرون تسوي علامة الإعلان حق ماسك لك هم يطخ مؤمن؟ إيه هم تخبل هاي الحديدة باحة، بس أنا عوجتها أخو باها أواجهها والستان أكو بيهم. هون الثاني هذا معوج، فحاولت أخليه هيجي. خل أشوف ولا مش يصير. والله ما أدري وين زي. وهاي تعالي التفاحة هاي بابا هاي تعالي التفاحة. إيه حلو، هاي طلع منها يعني. هسه وأخيرا تأكدت منه. منه تعالك مش الستان منه. طه تقدر تسوي الباسكلي؟ إن شاء الله. أنا هم يطخ. كان مثل قبل شوي شلون كمشت له. بس نخلي لك عندك مشكلة. تعال تقيني ستان. أتمنى يصير عندي باسكل عقرب، ولا مرة بحياتي يصير عندي باسكل. حلو. هسه شباب مثل ما تشوفون مصورت عننا شوية. مثل ما تشوفون هسه الستان مكموش هيجي. هذا ما حتسوي السرج مال باسكلي؟ إن شاء الله. قبل يعني يروح ويرجع. تعال نصور شوي منه. تعال افتح الطريق. هاي كاميرا هاي شوف مثل ما تشوفون هسه اصور هيجي. ابوق هيجي. تعال 5 ماتم مو عند امي. طبعا كان على الثاني جربت شفت وقام يطخ. سريع. قام يطخ مو فرجعت. قلت راح اصور. شوف صدى عليه. قلت راح اصور ان شاء الله. ابوه معلوق بعيني. اكبر من الماضي. هو شباب من الكاميرا ضوء. تعال 5000 بدلت عليه من؟ على الثاني؟ لا. تعال 5000 يعيد ماما حتردين الكاميرا. مضبوط شباب. صد عليك. شباب هسه مضبوط. سويتها الشغلة مضبوط 100% مضبوط شغلة. ان شاء الله عجبكم هذا المقطع. اتمنى لايك والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات. وشباب اللي بغيك احذر اذا كان شوية مصور الكاميرا. احذر شباب اذا كان هذا البرغي ما بيه البريك لازم تشوف السنة. عندي واحد ناقص مثل ما تتباعون. واحد عندي ناقص. وعندي هذا قوي شوي هنا، واخوه الاخ هذا ما تقدرون تشوفوه. فهذا الستان هيجي. فمصورك مش خلى عدله مصور. تعلوم مهمات يعني واخذ باسكلك. يعني لا من ما تقدر واخذ باسكلك. دور شوي خليه يروح من بعيد. واخر مؤمن. علي بسم الله الرحمن الرحيم.
هنا شباب مثل ما تشوفون شوفوا الستاند شلون صار، يعني شوفوا شلون صار. قبل كان يعني مرفوع، لا هده مصور ايش بيك كيفي. شوفوا صار يعني كان ما قبل صاعد عدل هنا، فقلت انا راح اسوي الماكينه ولا اسوي الستاند. هسه شوفوا لي وين خليته. وشباب راح ارجع لكم فيديو بمقطع جديد، صدقني راح ارجع لكم فيديو بمقطع جديد وهو تعليقات شقاقيه، وراح اسوي عرض مثل ما تشوفون العرض. تعالوا يا مصورات فيديو من العرض هاي راح اطقها مثل ما تشوفون. هاي العرض شباب فيديو راح اطقها اني. شوفوا هي الحيمات منه اطقها منه ومنه باعوا منهم راح اطقها ومنه. يلا اوكي شباب، لهنا وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى لايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس وزر التنبيهات، وان شاء الله استفادتوا شيء عجيب من عندها وثمان له. وتسبركين